Encore une fois اليوم une défaite amère مع المتلوي في رادس، 2-0، تعليقك؟ تعليقي encore une fois، الملاعبيه هذوما يثبتوا اللي هما ما فيهم حتى واحد يستاهل مريول النادي الافريقي. مرة اخرى يثبتوا، وكلامي هذا نتحملوا، ما همش رجال، je dis bien ما همش رجال، على خاطر الرجوليه راهي ماهيش ذكوره. مانيش نحكي على الذكوره، نحكي على الرجوليه. هذوما ما فيهم حتى واحد راجل، هذوما كمشه مرتزقه، هذوما كمشه ناس ما يحشموش ما يحيوش، كمشه مرتزقة جاني يمصوا في دم النادي الافريقي، جاني يتمنيكوا على تاريخ النادي الافريقي ويتمنيكوا على جمهور النادي الافريقي ويتمنيكوا على اسم النادي الافريقي. والقاو المدينة خاليه، القاو المدينة خاليه، قيموا فيها الاذان، خاطر كان جات عندنا هيئة واقفه، كان جات عندنا رجال في الهيئه، ومرة اخرى نقول رجال بمفهوم الرجوله. ما عندناش هيئه، عندنا رئيس جاي اليوم يحب يماركي بونتو بالبطولة نتاع ال coupe. كان ماركيت بونتو تلهيت بجمعيتك خير. النادي الافريقي ماشية الهاوية. متلوي مع احترامي لها تغنينا العام الجاي شرفي. هذا رجال؟ ما فيهم حتى واحد راجل. ما انا حتى واحد فيهم ما لعبوا في حومتي match amical، مش لعبوا في النادي الافريقي. الى متى سي كمال هذا؟ الى متى؟ الى ان يفهم رئيس النادي الافريقي دوره، يفهم اللي ال Club Africain كبيره، يفهم ال Club Africain يلزمها وقفه، يفهم اللي المرتزقة هذوما il est grand temps باش يمشيوا على رواحهم. النادي الافريقي اللي جابت رجال، جابت ناس يلعبوا ب fracture وماركاو بونتوات، جابت رجال. مانيش انا باش نحكي على تاريخ النادي الافريقي. خاسرين 1-0، on dirait رابحين 4، on dirait رابحين 4. ناس ما عندهم حتى رد فعل، ناس ما عندهم حتى غير على مريول النادي الافريقي. ما دام ما عندكش شكون يقف، اما هالمسكنات هذيا هم قرفوا هم درا شنو هو عاقبت فلان، حكاية فارغه. علاش تجيب لي فيه الاسعد النويوي انت؟ علاش تجيب لي فيه باش انت من بعد تعاقبه؟ تجيب لي فيه فيروس، تجيب لي فيه ناس des virus، des virus قاعدين يلعبوا في النادي الافريقي تجيب فيهم. شوفهم ترى الواش هذوما الملاعبيه هذوما، الواش هكا؟ على خاطر لقاو المدينة خاليه. تقول لي وقتاش؟ للي تفهم الناس، ومع الاسف الناس ماهيش باش تفهم. ورئيس النادي الافريقي صح عليه وصح على اللي يحوروا له القانون الاساسي وخليوه يخلد فيها النادي الافريقي. تو نهار اللي تخرب تو يفهموا وقتها الجمهور هذايا، ورجالات النادي تو يبكيوا عليها. كانوا يقولوا على تونس باش نبكيو عليها خاطر موقفنا لهاش كالرجال، النادي الافريقي باش نبكيو عليها كنساء كان ما نقفوا لهاش كالرجال. يعطيك الصحة سي كمال.